النهاردة هنحول العلبة الفاضية البلاستيك دي لتحفة هنستغلها وهتبقى مفيدة جدا لينا بإذن الله. زي ما احنا شايفين كده بالكتر او ممكن بالمقص، بس انا بحب شغل الكتر احسن يعني. هنشيل الجزء اللي فوق ده وهنفصله خالص زي ما احنا شايفين، سهلة وما فيهاش اي حاجة. وبعد كده هساوي بالمقص الحتت اللي فوق، لان هي وانا بشتغل كانت مش متساوية شوية. المفروض برضو الافضل ان انا كنت ارسم عليها الاول بقلم احددها، وبعد كده بخافض اللسان. ممكن نعمله بخافض لسان اللي هو اللي مش ملون، بس انا حبيت الملون بيبقى شكله مبهج اكتر. عندي بقى كذا لون، طبعا هو بيجي باكت على بعضه، وانا بعمل ايه؟ بفتحه، هعمل مرة كل لون ورا التاني كده بالترتيب. وادي الموف، وحبيت ادخل مع الالوان برضو خافض اللسان اللي هو اللي مش ملون. اصفر، اعمل بقى بالترتيب كده، احمر، وبعد كده الاخضر، وهمشيه بالترتيب نفس الطريقة. هكرر بقى الالوان بنفس الطريقة. لو بدأت مثلا بازرق، اخضر، اصفر، الالوان المتاحة. وممكن لو مش متاح ممكن اللي هو الخشب اللي خافض الحرارة العادي، الخافض اللسان العادي، مش شرط اللي هو الملون. وهكمل للاخر وهلزق بالشمع، وممكن نلزق بغير عادي او امير، مفيش مشكلة خالص. المتوفر برضو عندنا نقدر نستخدمه، يعني ما نوقفش اللي احنا عايزين نعمله على حاجة معينة في شفناها او عايزين نعملها بالظبط، عادي جدا. وفي الاخر اديني لفيت العلبة كلها بخافض اللسان، وبعد كده هبدأ بشريط الخيش. شريط الخيش ده برضو فيه منه احجام كتيرة، انا اللي متاح عندي كان اللي هو الرفيع، فعملته بالرفيع زي ما احنا شايفين كده. هلف جزء من تحت وهلزقه في الاخر زي ما احنا شايفين، بس نحاول نشد كده واحنا بنعمل، لان اوقات بتترخى يعني مننا. والجزء برضو اللي فوق نفس الطريقة، هقص شريط خيط من الخيش وهبدأ ألفه زي ما احنا شايفين. طول الخيط انا بعمله عشوائي، يعني مفيش مشكلة، مفيش طول محدد، هفضل اقيس واعمل كده يعني. وهفضل الف داير ما يدور لحد ما الخيط يلف معايا المساحة اللي انا عايزاها، وهقوم ايه قصاه كده بالمقص. وبعد كده فيونكة لطيفة، وقمت لازقاها برضو الفيونكة من الخيش، واستخدمته انا كحامل للادوات بتاعتي، الاقلام والماركر والحاجات اللي انا بستخدمها في الاعمال بتاعتي. وممكن نستخدمها كمان في المكياج بتاعنا او في فرش التلوين. قولولي بقى ايه رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش بقى كومنت جميل كده وحب التشجيع. باي باي، اشوفكم الفيديو اللي جاي بإذن الله على خير. باي باي.